خطير جدا، وهو احتلال. ويجي الاحتلال ازاي؟ من تجربه الهكسوس، باسيف انفيجن، او غزوا سلمي. احنا النهارده 2 مليون فيك يا مصر مثلا من الافارقه، بعد على 20 او على 2050 ممكن يبقوا 50 مليون، ما تعرفوش تتكلموا معاهم. باسيف انفيجن، من غير حرب ولا اي حاجه، ما تقدرش تتكلم ولا تقدر تخرجهم ولا بتاع. احنا نتحول الى رعايا ولسنا مواطنين، نتحول الى جاليه مصريه في وسط بلادنا مصر، لا نعرف نتكلم ولا نعرف اي دي حاجه. حركه ممكن هذا يكون هو وراها التمهيد. جهات امنيه او جهات فهي مخابراتيه. نعم، وراها جهات مثلا مخابراتيه الحركه دي ممكن. دي وراها إسرائيل، التمويل الفظيع اللي بيعملوه، وراها الصهيونية العالمية، وراها أمريكا نفسها أنها عاوزة تخلص منهم، التمويلات الرهيبة جدا والفلوس الكتيرة اللي بيدوها لهم عشان يشتروا أراضي عندنا هنا. عشان كده أنا بحي صوتي، يا جماعة في حاجة اسمها حق انتفاع، بلاش التمليك. ويا جماعة حق انتفاع ل10 سنين ولا 15 سنة، يعملوا زي الدول العربية. مفيش حاجة اسمها تمتلك أرض ولا تمتلك ولا شقة. تمتلك شقه حتى، طبعا كلها ولا حق شقة انتفاع حتى. 99 سنه اقصى خدوا حاجه. بالكم، خدوا يعني التاريخ هو تجربة يعني تجربة الإنسان في عبر تاريخه، يستفيد من انتكاساته ويتعلم من إنجازاته.